هذا اكو واحد اسمه رايح، طلع برا ورجع النوب، دق الباب، طلع لاخوه، قال له منو؟ قال له رايح، قال له روح الله وياك. هذاك واحد محكوم بالاعدام، صعدوه على حبل المشنقه، فقام يصيح يهوز، قال ايش فيك؟ قال بخلك تنور تموت. لا، اسمع هاي بصوت داود الشرير. يلا. هذاك واحد يريد يروح ينتحر. ايه. فماخذ كليتشه وياه، قال له شنو ماخذ كليتشه؟ قال له مو اموت من الجوع. شباب، انتباه رحمة لوالديكم، اكو حالة جاي تصير العصريات، بنات اثنين عندهن سيارة يطبقن على الولد ويصعدن وياهن على اساس ما يندلن، ويدليهن، وحدة تصير بصفك وتنام على كتفك وتظل تبوس بيك، والثانية تبوق محفظتك. يا ريت الكل ينتبه لهاي الحالة، لان انا صارت بي السبت الفات والاحد والاثنين، وباكر هم راح اروح، فديروا بالكم. اكو شباب محششين كلش، راحوا لصاحبهم للمستشفى، قالوا له شكو خيرك؟ شو هنا صدق كذي؟ الحمد لله على السلامة، بس شنو السبب انت هنا بالمستشفى؟ قال لهم والله الوالد شوي متوفي. مدرس لغة عربية يسأل محشش: حسن لا يحب البنات، ما هو إعراب حسن؟ قال المحشش: حسن كذاب. تدرون شكو؟ اضحك على النكتة القبلها. اكو اعمى قاعد يمشي وكان يدعم الحائط، قال له ثوال ما شفتني؟ اكو واحد سأل محشش، قال له عندي ارنب بس ما اعرفها ذكر لو نثية. قال له المحشش: عوفه، اذا ركض ذكر واذا ركضت نثية. هاي مرة محششين انا وياسر بدنا نشرب نرجيله، فدنا بدايخين ما ندري بالدنيا شكو، فقلت لياسر، قلت له ياسر لو تعرف كم شوكليته بجيبي، خمسة انطيك اياهن. ياسر كان يقول لي ثلاثة بجيبك. محشش قال له تتحدون احكي تركي؟ قالوا له نتحداك، قال ميرنا تعي لهون. هاي اول يوم العيد طلعنا انا وحيدر صاحبي، فصدفة شفنا صاحبنا ياسر شايل توثية ودريد يطب على بيت، قلنا له خير ايش عندك هنا شايل توثية؟ شنو متعارك شكو؟ قال لا يا معود، عازمين على الغداء اليوم الا اضرب الغداء. هذاك واحد يسأل عراقي، قال له صدق انتم العراقيين حكيكم كله سب وشتايم؟ العراقي رد عليه قال له هذا يا كلب من الكلب قال لك.